إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، دين الإسلام قام على أصلين عظيمين يجب على المسلم أن يرعاهما وأن يعمل بهما، وأن يكون له منهجا متبعا، وأن لا يحيد عنهما. قام دين الإسلام على عبادة الله، وهو الأصل الأول. والأصل الثاني عبادة الله بما شرع الله. فالعبادة الأصل الأول عبادة الله، والأصل الثاني أن يعبد الله بما شرع. قال الله عز وجل: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال ربنا عز وجل: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. فاجتمعت الآيات المتعددات في القرآن الكريم على أن الله يأمر بعبادته وحده لا شريك له، وأن يكون العمل صالحا وهو ما كان صوابا وخالصا، وأن لا ينساق المسلم إلى أهوائه، وأن لا ينساق إلى مخترعات ومبتكرات وبدع مبتدعات يركن إليها يعتقدها دينا. والله عز وجل تولى التشريع بنفسه، فهو المشرع. ومن جملة ما شرع الله عز وجل الأعياد. فالأعياد شريعة إسلامية يجب على أهل الإسلام أن يحافظوا عليها وأن يعطوها حقها. والأعياد ليست ابتكارا ولا صناعة ولا اقتراحا ولا هوى متبعا، فليس لأحد أن يختلق مناسبة يقول إنها مناسبة دينية. عاشوراء ليست مناسبة لأجل المآتم ولأجل الأفراح، فليست هي للأفراح وليست هي للأقراح، ليست فرحا وليست مأتما، فلم يرد فيها سوى الصيام المشار إليه آنفا في الأحاديث الصحيحة، وأن اليهود كانوا يصومونه شكرا لله على نجاة موسى بفرعون وملئه، فكانوا يصومونه شكرا لله. وصامه النبي
وقال نحن أحق بموسى منهم، وصام وأمر بصيامه على وجه الندب والسنية والاستحباب. فذاك الذي يشرع في عاشوراء لا يشرع فيها طعام معين ولا لباس معين ولا تزين معين ولا احتفال معين ولا اجتماع معين، لا يشرع شيء من ذلك في عاشوراء. وقد نص علماء المالكية كما نص غيرهم من أهل العلم على أن الاجتماع في عاشوراء من البدع، وأنه لا يشرع فيها شيء من هذا الذي يفعله الناس، وأن ذلك بدع. فإن الإنسان يخرج عن السنة ويحيد عنها ويعتقد أنه يحسن صنعا. وقضية من يظن أنه يحسن الصنيع هي من القضايا التي تشكل على بعض المسلمين. يعمل العمل يحسب أنه حسن وليس بحسن، يحسبون أنهم يحسنون الصنع والصنيع والعمل، ولكنهم يخطئون. فالأصل أن عاشوراء هو ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام وما قاله العلماء، وهكذا عند المذاهب كلها ينهون عن اتخاذه حزنا أو اتخاذه فرحا، فلا هذا ولا ذاك في عاشوراء. ومن ذلك أن بعض المسلمين اخترعوا في عاشوراء طقوسا معينة ما أذن الله بها ولا رسوله، فيجتمعون اجتماعات معينة وعلى أشياء معينة لأجل عاشوراء، فتوجد فيه بدع منكرة أنكرها العلماء. ومن ذلك إيقاد النيران ليلة عاشوراء، بدعة شنيعة منكرة فيها استمداد مجوسي. استمداد مجوسي هو إيقاد النار، لأن المجوس يعبدون النار ويوقدونها ويقدسونها. وهؤلاء الشباب اليوم ما زالوا يوقدون النيران ليلة عاشوراء، وتلك بدعة شنيعة من بدع هذا الشهر. ناهيك عن شعوذة في عاشوراء، وعن سحر، وعن طلاسم، وعن تمائم، وعن عجر وبجر وتخليطات وعظائم ترتكب في عاشوراء، وتباع مواد السحر ومواد التولة التي تعمل بين الرجل وزوجته. وهذا من السحر الذي نهى عنه الشارع، والسحر محرم تحريما قطعيا. لا ينبغي للمسلم أن يزاول السحر، ولا للمسلمة أيتها المرأة التي تتساهل وتذهب إلى السحرة وتذهب إلى الشوافات الطلاعات اللواتي يدعين علم الغيب. فمن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم كما ورد في الحديث. فبعضهم جعل مناسبة عاشوراء مناسبة لهذه الشعوذة والشعبذة والسحر وما يتبع ذلك في إيذاية الناس وفي التحكم في الناس. فإن السحر حقيقة كما قرر القرآن الكريم، السحر موجود والسحر حقيقة، وقد نص القرآن على أن السحر حقيقة. ولكن مزاولته حرام، مزاولته حرام، وهو ضرب من الشرك بالله تبارك وتعالى. فلم في عاشوراء ما زال بعض المسلمين يزاول
هذه المنهيات ويقع في هذه العظائم التي فيها شرك بالله وفيها إذاية للخلق. فمن أعظم الظلم السحر، والظلم ظلمات يوم القيامة. أيها الساحر، الظلم ظلمات يوم القيامة. أيتها الساحرة، الظلم ظلمات يوم القيامة. فالمسحور مظلوم باتفاق العلماء، المسحور مظلوم، ظلمه السحرة وأخرجوه عن طبيعته، فأصبح يخيل إليه ما ليس متخيلا، ويهيأ إليه ما ليس واقعا، وتجده قد انقطع وانكمش وأصبح ضعيفا لا يقوى على شيء، وأصبح يهدر ويقول ما لا يعقل وما لا يفهم. هذا هو المسحور. اتفق أهل العلم على أنه مظلوم، ظلمه السحرة الذين ما زالوا يزاولون السحر ولا يخافون الله. وسمعت من بعضهم أنهم يزاولون السحر ولا يعرفون أن حكمه محرم. عجب أن تزاولوا السحر وأنتم تجهلون حكم السحر. هذا من أعجب العجاب. منذ أن يولد الإنسان ويبدأ يعقل الدنيا فإنه يدري ويدرك أن السحر محرم. قالت امرأة: لا ندري أن السحر حرام، إنما هي أشياء نضعها لأجل جمع شملنا في بيتنا وأسرتنا حتى لا يفر زوجنا وحتى لا يذهب الزوج إلى غيرها. قالت: أنا أزاول هذا الشيء. نهى عنه النبي عليه الصلاة والسلام بقوله: إن التمائم والتولة شرك. التمائم تعرفونها، الأخراز وهذيك الحجابات اللي كيداروا، هذيك هي التمائم. وقال عليه الصلاة والسلام: والتولة، التولة سحر تجعله المرأة بينها وبين زوجها ليحبها وليتمسك بها ولأجل أن لا يذهب إلى غيرها من النساء. فهي تقول: شيء نجعله لأجل جمع شملنا والحفاظ على أسرتنا وأولادنا. ما كلفك الله أيها المرأة أن تفعل ما نهى الله عنه وسماه نبينا شركا. التولة شرك، والشرك عظيم، الشرك عظيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. فاقترنت عاشوراء بهذه الأشياء. نسأل الله أن يتوب علينا وعلى المسلمين، وأن يردنا إليه، وأن يبصرنا وأن يعلمنا. فإن هذه الأمور لا يليق بمجتمعات المسلمين أن يكون شيء منها فيها على الإطلاق. وكم قتلوا وكم شردوا وكم أمرضوا هؤلاء السحرة من الناس، قتلوا وشردوا وأمرضوا وأخرجوا عقول الناس من رؤوسهم بسبب هذا الذي يزاولونه. نسأل الله أن يقطع دابرهم، نسأل الله أن يقطع دابر السحرة والساحرات. والله عز وجل علمنا أن نستعيذ منهم بقولنا: ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد. تستعيذ بالله من النفاثات أو اللواتي ينفثن في العقد. وقد ورد أن من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر. من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر. أصل السحر يبدأ بهذا العمل الذي يظهر أنه يسير سهل: خيط
يعقدوا وينفث فيه وينوي الشر، هذا بداية السحر. من عقد عقدة ثم نفث فيها، ينفث فيها، فقد سحر، يعني زاول السحر، بدأ في السحر. هذه بداية السحر. قال ربنا: ومن شر النفاثات في العقد. النفاثات أو اللواتي ينفثن في العقد لأجل السحر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن في مثل عاشوراء اعتاد بعض المسلمين إخراج زكاة أموالهم، ولا حرج في ذلك، فإن الزكاة تخرج إذا مر عليها الحول. فإذا كان المالك للنصاب من المال قد ملكه من عاشوراء، فسيخرج زكاته في عاشوراء القادمة، وهو مرور الحول باتفاق أهل العلم. وأما أن الزكاة تتعين في عاشوراء فلا تتعين في عاشوراء. وقد نص ابن الحاج العبدري المالكي ناهيا الناس عن بدعة من بدع عاشوراء، وهي أن الرجل يتعمد إخراج الزكاة في عاشوراء تقديما وتأخيرا. يعني العام باقي ما وصلش عنده، باقي له شهرين كيخرج الزكاة في عاشوراء، وباقي له شهرين باش توصل العام، يخرجها في عاشوراء، يقدمها أو يؤخرها، يؤخر السنة أو يقدمها لأجل أن يوافق عاشوراء. قال ابن الحاج العبدري الإمام المالكي، قال هذا من البدع. لكن لو أردت أن يكون إخراجك للزكاة في عاشوراء، فضع عاشوراء وقتا لإخراج الزكاة. وإذا اتفقت مع نفسك على أن وقت إخراج الزكاة هو في عاشوراء فتلتزم به كل سنة. ففرق بين أن تتحرى عاشوراء بتقديم وتأخير لأجل أن يوافق عاشوراء، وبين أن تجعل عاشوراء هو وقت إخراج الزكاة، لأنه هو وقت مرور حولك، فقد مر حولك واكتمل عند عاشوراء، فنهى العلماء عن ذلك. وأما الزكاة فهي حق المال، والموفق من أخرج زكاة ماله، فإن الزكاة حق المال، والزكاة زكاة وتزكية وتنمية وتوفيق ورزق وسعة وتفريج للهموم والغموم، كل ذلك في الزكاة. فهي لا تنقص المال، ما نقصت صدقة من مال. يقول عليه الصلاة والسلام: ما نقصت صدقة من مال. الصدقة لا تنقص المال، والزكاة لا تنقص المال. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها، يقول ربنا عز وجل. ونهى عن كنز الذهب والفضة وعدم إخراج الزكاة، فقال عز وجل: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، يقرنها ربنا بالصلاة. فالزكاة ركن من أركان الإسلام، ولا تبخل نفسك أيها المالك للنصاب بإخراج الزكاة، فإنها ركن من أركان دينك، فهي كصلاتك وصيامك وحجك، فالزكاة منها. أخرج زكاة مالك طيبة بها نفسك
يبارك لك في مالك وفي رزقك وصحتك وأولادك وسعادتك ودنياك وأخراك. كل ذلك بركات الزكاة التي هي ركن من أركان دينك. نسأل الله أن يوفقنا والمسلمين لما فيه الخير، وأن يجعلنا هداة مهتدين من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم احفظ عبدك الخاضع لعزك وجلالك أمير المؤمنين محمدا السادس. اللهم انصره نصرا تعز به الدين وتحمي به بيضة المسلمين، واحفظه في ولي عهده، وارزقه البطانة الصالحة التي تدله على الخير، واجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء، وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.